يحكي. مش مصدقني، هاي حمزة اسأله. حمزة قال عبد الله عمل طيارته لحاله. اصلا انا لحالي عملت له اياها. حمزة انا وامي اساسا اللي سويناها. انا لحالي عملتها. وك حمزة انا وامي اللي سويناها. يا هارون انت امسك الطيارة وانا بمسك الخيط وبشدة. يلا اسرع، يلا اركض اركض. دور يا صحن السكر، وقع مني وانكسر، مين شمه ما لمه، شمته دنا. دور يا صحن السكر، وقع مني وانكسر، مين شمه ما لمه، شمته دنا. يلا يلا هيا شد الحبل، علقت بالشجرة، هي علقت بالشجرة. يا خسارة. راح اخذ طيارتك يا محمد، ليش علقت لي اياها بالشجرة؟ طب ماشي يلا خذها عادي، انا هلا بسوي طيارتك. شو اسمها؟ منير، أنا وأبوي منير وليان بشهر 3. هلا منير 11/3، ليان 12/3، سارة 14/3، ولا استني 12/3. طلعتها الصبح الصبح الساعة 7 تشتري لي جاتو، كيكة صغيرة. قلت لها لا كيكة صغيرة، لا كيكة صغيرة، لا كيكة صغيرة، لا. تخيلي اشترت لي كيكة لحقتها جاتو. الكيكة الصغيرة. ليه ما بتلعب معنا؟ طيارتي معي بس مش راضية تطير. طب ليش ما بتطير؟ مش عارف. طب بصير أشوفها؟ اه بصير. هي هاي طيارتك؟ ليش شو مالها؟ طب استنى شوي. يا أصحاب تعالوا تعالوا. لا لا هي ما بتطير، هاي عمرها ما بتطير. هاي معقولة تطير؟ هي حلوة كتير بس ما بتطير، مستحيل تطير ولا يمكن تطير. معلش يا صاحبي بس بدي أحكي لك شغلة، المربط عمره ما بيطير. مربط عمره ما بيطير.